يعطيكم الصحة، فعلا قناة صوت الساحل وعلى حضوركم وعلى تغطيتكم معناها للحدث هذايا، ونحن نعتبروكم يعني des partenaires نتاع ال colloque هذايا، نتاع الندوة هذه العلمية، وماذا بينا ديما نشوفوكم في التظاهرات العلمية مع بعضنا الناس الكل، على خاطر ما نجموش نخدموا وحدنا. Sahel TV, oui, merci d'être venu parmi nous. Oui, يعطيكم الصحة، c'est bien. Merci Sahel TV. Merci.